الرحمن الرحيم. اخواني السلام عليكم. عندنا الموتير هذايا نتاع CAO، moteur بال vis platinée، رديناه électronique. هذايا الموتير كيفاش ردوه électronique؟ باهي، l'allumage هذايا نحينا ال condensateur ونحينا ال vis platinée وشنتينا الخيط هذايا، ربطناه مع البوبين اللي هو خارج البوبين برانيه. باهي، ساهل ياسر. البوبين هذه اللي تهز لل vis platinée خرجنا خيطها لبرا. باهي، جينا لهنا بلاصة ال capteur، هنا عملنا capteur لبرا. شنو هي ال capteur نختاروها؟ ال capteur تكون تاع Spirit ولا Uvetto، nouveau ولا ancien، الاثنين يكفوا. باهي، خاطر صغيره. نجيو نعملو زنقبات من هنا، نجرو شوية البلاصة هذيا قرب لهم، نعملو زنقبات من هنا تاع 5، نعملو كروات من التالي، نكبسو مليح ال capteur نتاعنا ونجيو نركحو ال point. نجيو نحطو ال clavette نتاعنا ونحطو ال volant magnétique، ال rotor براني ركبناه. قبل ما يطلع ال piston moteur هيدور التالي، قبل ما يطلع البيستون بزوز مليمترات خش نعرفو قيد وهاكا. اقرب لهنا شوية وريهم الفيش. قبل ما يطلع بشوية هاكا، توا هو طالع marche arrière قبل، يعني avance هذاك 20 degrés نحطو، اللي يعرف ال degré في ال volant نحط 20 degrés. نجيو نعملو النقبه نتاعنا لهنا، خاطر هو الومنيوم ما نجموش نعملو العنصر الحديدي اللي هو l'élément، ما نجموش نسوديو كيما في سكوتير اخرى ولا في موتير اخر. هنا نعملو الالومنيوم، نعملو نقبه فميكا trou نتاع 5، ونعملو ال taraudage نتاع 6 M6، ونجيو نركبو boulon نكبسوه مليح، وبعد موليوه ناكلوه ردوه arrondi مع الدورة نتاع ال volant magnétique rotor براني. به les points طاحنا قد قد. هاوك ناخذو خيط اللي هو كان capteur بزوج خيوط اللي اصل تاع nouveau، نحطو خيط منهم masse، ناخذو قلنا زوج خيوط هاك، يعني افكير نتاع ال capteur دخلانية شربونه يتعدى مع ال boulon بالضبط باش يعطينا ال point signal، باش يعطيها لل bloc CD. ال bloc CD اللي نختاروها، نختارو bloc CD نتاع Forza. ال bloc CD نتاع ال Forza هذه نختارو ماركة باهية، الماركة باهية هذه هايكا بال référence نتاعها وباكوها هوا WMC، هذه معروفة أحسن ماركة موجودة، تعطينا نظام باهي. باهي، ناخدو bobine les cadres هاوك، ال branchement نتاعو معروف، معناتها ناخدو بوبين ناخدو la masse، bloc CD ناخدو la masse، capteur يمشي مع ال capteur كيما البيجو 103، ساهلة ياسر. masse اللي خرج هذايا l'alimentation وهذايا sortie bobine، ساهلة ياسر. تولي ترجع لنا هذه مولاها مثلا مع ذبتو ساعة وينحي الموتير على حكة نتاع vis platinée ولا على معناتها تنظيف ال vis platinée يحل الموتير. هاو باش نشوفو l'étincelle تو كيفاش. هاو جربنا دورة courant allumage منظم، l'étincelle باهية تعمل كيف هكاكا. نوليو عاونا وخيالنا اللي هما يحبوا على الفيديو هذا، يحبوا يردوا. هبطنا عليه فيديو قبل ما فهموش اما تخلويضه، فما شكون تهنتم فيها، ولذا هذا الفيديو مبسط برشا وان شاء الله تفهموه. والسلام.